الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. لا أقسم بهذا البلد. وأنت حل بهذا البلد. وأنت هل بهذا البلد. ووالد وما ولد. ووالد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. لقد خلقنا الإنسان. لقد خلقنا الإنسان في كبد. في كبد. في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. أن لن يقدر عليه أحد. أن لن يقدر عليه أحد. عليه عليه أحد. عليه عليه أحد. أحد. يقول أهلكت مالا لبدا. يقول أهلكت مال. يقول يقول أهلكت مالا لبدا.